فيك تشلحي؟ شو بشلح لك فرجيك؟ فرجيني. لازم يشلح. اكيد بقبل. تقبل تكشف عن اجريك واصابع اجريك وتفرجيهم للناس؟ وين المشكلة فيها؟ انه حلقة هالقد تابو يعني؟ ما بعرف انا شلحت.